السلام عليكم ورحمة الله. الشيء الذي نعرفه جميعا أن اللغة العربية في الجزائر شيء مقدس، اللغة الفصحى تحديدا، خاصة أو لو تركز مثلا من 90 حتى سنة 2010 كان ميزان ومعيار الاحترام الأول هو اللغة الفصحى. فكلما تتكلم باللغة الفصحى كلما المجتمع يحترمك أكثر. تمام. لذلك كان اللغة الفرنسية وأرباب اللغة الفرنسية أو الناس الفاسدة أخلاقيا ومعنويا شرطهم الأول أنهم يتكلمون باللغة الفرنسية. فمن المستحيل تجد واحدة منحرفة أعزكم الله وتتكلم بالفصحى، بل قانون الأول أنها تتكلم باللغة الفرنسية. لما تذهب إلى أي إدارة حكومية تجد واحد يتكلم باللغة الفصحى فهذا معيار لنزاهته. تمام. حتى شيخ المسجد، شيخ الجامع، إذا ما كانش يتكلم باللغة الفصحى فاحترامه يكون أقل. فلذلك تجد بعض دكاترة الجامعات وبعض الأساتذة لما يتكلموا بالفصحى لهم قيمة في المجتمع. تمام. ولما تريد تعمل مقارنة بين بوتفليقة رحمه الله وزروال والرئيس زروال تجد الشعب الجزائري يحترم زروال أكثر. لماذا؟ لأن زروال كان يتكلم بالعربية بعكس ويتعمد في تأصيل اللغة العربية. حتى هنا واضحة الفكرة. تمام. فاللغة الفرنسية كانت مقترنة بالفساد الأخلاقي والفساد المعنوي. تمام. ماذا حصل؟ فجأة ظهرت واحدة إماراتية تدرجت أو ارتقت في السلم الاجتماعي المعنوي بطبيعة الحال على اللغة العربية الفصحى. تمام. وفجأة تسقط ذلك السقوط الشديد. واضح الفكرة. لما تشوف الشعب انتفض، هو حقيقة الأمر انتفض لشيء مقدس، للغة العربية الفصحى المقدسة التي ارتقت بها. كأنه يقول: يا أيتها الكاذبة، أنت ارتقيت باسم اللغة العربية، وشرطها الأول هو الأخلاق. يعني الأخلاق، الشخص الذي يتكلم اللغة الفصحى يجب أن تكون أعلى من أخلاق الإمام. واضح الفكرة. فشفنا الشعب عامة، الشعب الجزائري الأصيل كله انتفض وما قبلش هذه التصرفات. من ناحية أخرى شكون اللي شفناه يدافع عن البنت؟ ركز بشكل جيد تجد المنحرفات أخلاقيا والمنحرفين أخلاقيا. فهنا تسأل نفسك سؤال: هذه منحرفة أخلاقيا، هذه بنت ملاهي، بنت ليالي، معذرة عن هذه المصطلحات، لماذا تدافع عن تلك البنت؟ هي لا تدافع عن تلك البنت، وإنما هي ترسخ لإهانة اللغة العربية. تمام. فأنت الآن لما تشوف تلك البنت التي تتكلم تلك اللغة الفصحى الجميلة، ما هي إلا واحدة لا تختلف في شيء عن بائعات الهوى. ماذا يترسخ في العقل الباطن؟ أنك سواء تكلمت اللغة العربية الفصحى أو تكلمت الفرنسية، اللغة ليست معيار. واضح الفكرة. فهنا نتأكد أن ما قامت به تلك البنت والمجموعة التي معها أشد خطرا مما عملته فرنسا. فرنسا كانت تريد إبعاد الشعب الجزائري عن اللغة الفصيحة. لا، تلك البنت رسخت فكرة: ما فيش مشكل تكونين تتكلمين باللغة الفصيحة التي المجتمع يحترم الذي يتكلم بها، وتمارسين الذي تمارسه بنات الليل. رأيت الخطر أين؟ وهنا تفهم لماذا البنات المنحرفات كن يدافعن عن تلك البنت. حقيقة الأمر هن يدافعن عن مشروع فرنسي راسخ. إن شاء الله تكون رسالة وصلت لكم. مني جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله.